كتاخد scoop ديال ال whey protein وكيسحب ليك نيت راه كتدخل جسمك 24 غرام ديال البروتين. اغلبية الشركات غير تيكذبوا عليك. اجي تعرف كيفاش. كاين واحد العرام ديال الشركات اللي فعلا دازوا قدام القضاء بهذا الخصوص وتغرموا غرامات كبيرة بزاف كتقدر بملايين الدولارات، بسبب انهم كيقولوا باللي المنتج ديالهم فيه واحد العدد ديال الغرامات ديال البروتين وهو في الاصل ما فيهش. غتقول لي واخا وكيفاش داروا تدوزوها على الوزارات ديال الصحة والاختبارات وداك العجب؟ باش نجاوبك غير خصني نشرح لك واحد اللعيبة قبل. كما كتعرفوا اي حاجة كناكلوها تقريبا كيكونوا فيها ثلاثة ديال المغذيات كبرى اللي هما البروتين، الدهون والكربوهيدرات، وهاد الثلاثة كيتسموا ال macronutrient. كاينين استثناءات قليله فين كتكون شي ماكله ما فيهاش عنصر من هادو. alors غير خصكم تعرفوا بلي البروتين هو الوحيد من بين هاد ال macronutrient اللي فيه عنصر النيتروجين، وهاد النيتروجين هو باش كيعبروا شحال ديال البروتين في الحاجة سواء مكمل ولا ماكله عادية، عن طريق ما يسمى بال nitrogen balance. alors نرجعوا للسؤال الاساسي ديالنا، هو كيفاش كيديروا يفلتوا بهاد اللعيبات ديال هاد المكمل فيه مثلا 24 غرام ديال البروتين وهو في الاصل ما فيهش. باش يطلعوا البروتين كثر في المنتج غيخصهم يزيدوا النيتروجين في هذاك المكمل. كما كتعرفوا البروتين كيتركب لينا من الاحماض الامينية اللي هما 20، 9 منهم اساسية ما كيصوبهاش الجسم و11 غير اساسية كيصوبها الجسم. alors باش يعليو من البروتين في ال test كيقولبوا التحاليل عن طريق اضافه بعض الاحماض الامينية الرخيصة واللي ما غتنفعكش حيت déjà الجسم كيصوبها، بحال ال glycine وال glutamine، وبالتالي النيتروجين كتر بمعنى بروتين كتر في les analyses، وهكا كيقلبوا المستهلك وبدون اضرار. انت منين غتاخذ هذاك المكمل وغتستهلكو ما غاديش يعطيك النتائج اللي كتسناها منه بكل بساطة، حيت ما فيش الاحماض الامينية الاساسية اللي غتنفعك في البناء العضلي. alors باش ما تقولوش غيخصك دير جوج حوايج، اولا تعتمد على الماكلة العادية باش تكمل الاحتياجات ديالك، ثانيا الا بغيتي تاخذ مكمل بروتين غتمشي تقلب على الشركات السمعة ديالهم مزيانه في السوق، وإلا لقيتي عندهم ما يسمى بال third party tested اللي كتعني باللي مجرب من طرف محايد وعطى نتائج مزيانه. اما من غير هادشي ما تقدرش تعرف. انصحك بخمسة ديال الشركات في المغرب، واخا ما كيعجبنيش ندير اشهار فابور ولكن على قبلكم هانيه. الشركات هما ال Optimum Nutrition، Applied Nutrition، MuscleTech، Rule 1 والديماتيز. هادو كاملين مزيانين وراه مرتبين على حساب التجربة ديالي، يقدر تختلف معايا الراي ديالك هذاك، مع العموم مزيانين كاملهم. نتمنى نكون افدت. هنمرتي ديال ال coaching وما بقى غير نقول لكم that's it. كان معاك يونس.